السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع مشتركي قناة قصيد معمار من جميع أنحاء العالم. موضوعنا اليوم هو عن طريقة تركيب الأسقف المستعارة الجبسية. دائما بنسأل بالتعليقات إنه عن الأبعاد والقطع المستخدمة للتركيب. هلا الموضوع اللي بدنا نحكي فيه هو للمهني الحرفي والمهندس من جهة، وللزبون صاحب البيت من جهة أخرى، حتى كمان الزبون يعرف إنه ما نغش بالأبعاد وما استهلك شيء أقل من المطلوب. لأنه في مقاسات ستاندرد بتكون يعني عالمية موجودة وين ما كان، لازم يكون نفس الأبعاد موجودة بين القطعة والقطعة. خلونا نتابع. أول شيء أنا لازم أحدد الأبعاد اللي عندي إياها لمساحة السقف اللي مطلوبة مني. السقف هون أنا عندي في هون مطلوب مني إنارة 20 سم بعيدة عن الحيط. إذا عندي 20 سم أنا بعيدة عن الحيط لازم أبعد عنها لحتى إذا بدي أعمل إنارة 12 سم للإنارة. يعني عندي المسافة هون 20 سم إنارة، لازم أرجع أنا للستاند 12 سم. عندي تقريبا سنتي ونص رح ينزل مسافة الجبس اللي نازل، وعندي بحدود 11 سم أو 10 سم تقريبا مسافة الإنارة، شفة الإنارة اللي بدها تركب هون. الإنارة المطلوبة مني أنا حرف L خارجية من جهة الواجهة من جهة، ومن جهة الخزانة من جهة ثانية. رح ناخذ كمان هون نفس المسافة 32 سم. طبعا أنا الجهة هون حددتها بالليزر لقدرت أعرف هون المسافة، لأنه ممكن يكون في مسافة أبعد أو أقرب، ما فيني أعتمد على الحيط بشكل كامل لأنه ممكن يكون في شوية ميول. أنا بعد ما حددت مستوى السقف مساحته لازم أحدد المستوى اللي بدي أنزل فيه. أنا هون رح نزل 18 سم يكون فوق الجريلات بحيث إنه ما يضايق التكييف. المسافة 18 سم منيحة مناسبة ستاندرد هي. فينا نعملها يعني لحد ال 15 نزول، وفينا نعملها كمان أكثر من هيك، بس هون رقم 18 يعني مناسب. نحن طبعا بنحدد الرقم 18 هون وبنثبت جهاز ليزر وين ما كان، وبيعطينا محيط للغرفة كلها وبنمشي عليه. هلا بدنا نثبت قطعة حديد وهلا بنحدد مكان الستاند. هلا بدنا نركب الزوايا، زوايا جبسن بورد. طول القطعة 3 امتار ومقاسها تقريبا 3 ب 3 سم، وسعرها حوالي 60 سنت.
المسافة لازم تكون بين البرغي والبرغي أقل من 40 سم، وهي نقطة لازم واحد يهتم فيها كثير، لأنه في ناس بتعملها 60 سم أو أكثر يعني من 40، بصير في بيحني شوي الزاوية. هون عندي أنا البرغي هذا 5 مللي، والجوي أو اسفين أو بيور حسب كل منطقة شو بيسموه 6 مللي بيجي، والريشه اللي بنقدح فيها او بيقولوا لها بنطه، او يعني حسب تسميات كل بلد، كمان 6 مللي نفس الجوي بتكون. هلا بعد ما ركبنا المحيط على الحيط بدنا نركب الستاند اللي بده ينزل من هذا الطرف. هلا بعد ما خلصنا من تركيب الكادر وحددنا الزوايا، هلا بدنا ننزل الستاند. قطع الجبسن بورد يكون نزولهم مينيموم مع المستوى اللي نحن حطيناه للسقف. نحن حكينا عن براغي الباطون، المسافة بيناتهم لازم تكون لا تزيد عن 40 سم. براغي البورد المسافة لا تزيد عن 20. طبعا أنا عملتها هنيك بحدود ال 35 أو 30 سم، وهون عندي بحدود ال 15 سم. هيك انا بكون خلصت المحيط اللي بدي اشتغل فيه. بقي علي بالنسبه للستاندات لازم احدد المستوى اللي اشتغلنا عليه على الحيطان. طبعا انا عندي هون مبين الحد، بس هون ما مبين. راح اشغل جهاز الليزر ويبين معي المستوى. لما حفينا من هون طلع الضوء عندي بالمكان الثاني. هلا بدنا نشتغل هون، او بامكاني كمان اخذ خط من هون للزاويه هذيك نفس الشيء.
هلا بعد ما خلصنا المستوى بدنا نركب زوايا على الستاند من تحت على مستوى الستاندات اللي ركبناهم اللي هن نفس المستوى تبع الحيطان. هلا بعد ما خلصنا هيك المرحلة التالية بدها تكون ننزل نوازل من السقف بأبعاد محددة راح نحكي فيها. خلينا نرسمهم أول. أول شيء أنا لازم آخذ حوالي 20 سم من الحيط أو من الستاند اللي أنا منزله من كل طرف. ال 20 سم هاي مكان اول حامل بده يكون من بعد الاوميجا يمكن على ال 40 او على ال 30. ال 20 سم راح تكون لاول حامل نازل من السقف. بناخذ القياس اللي بعده، القياس من ال 20 سم من الطرف الثاني لل 20 سم هون وبنقسمه. القياس لازم يكون نقسمه يطلع معي الناتج حوالي 60 65 سم. هلا بنحكي كيف بالتفصيل. خمسة أمتار وخمسة وأربعين. الناتج الأقرب لل60 هو تقسيم 9، يعني راح يكون عندي 8 حوامل 9 مسافات. هي 60.5 راح تطلع معي الناتج بالأخير. صحيحة. ومثل ما أخذنا من هذاك الجانب كمان هون نفس القياس. نوصل بيناتهم بخطوط. هلا بدي اخذ قياس من هون، باخذ 40 مثل اللي اخذناها 20 من هون، باخذ 40 ومن هون 40 وبقيس المسافة اللي بيناتهم. ، 250 سم. إذا بدي أحط فيها 3 خانات بدي على 62.5. كمان رقم يكون قريب من ال60، يعني ما أكثر بكتير. صحيح. بنعكس هلا بين الخطوط الطولية والعرضية. هلا بدنا نقدح مكان التأكيس. هلا بعد ما خلصنا تقديح
عندي نزولة حوالي 18 سم، نحن اخذينها من الاول. رح اضيف بنقص سنتي ليكون الزوايا الاقصر بسنتي، لانه في عندي سماكه الزاويه شي 2 الاوميجا شي 2 سم، وعندي 4 سم رح تكون للفرزه. يعني رح اقصها هاي 17 زائد 4 21 سم. طبعا انا هي الزاويه طولتها 4 سم وقصيت المقص حوالي ال 4 سم. هي لما بنثنيها بتصير اقصر بسنتي من المستوى اللي نحن حاطينه. هلا بعد ما خلصنا تركيب النوازل رح نركب اوميجا كل 40 سم بشكل عرضي. هلا هون ما حكينا بناخذ كل 40 سم. يعني كل 40 سم في اوميجا. ومن الطرف الثاني نفس الشيء. هلا هون بنحط اوميجات بالعرض بين القطعه والقطعه صاروا 40 سم. هذا القياس الستاندرد اللي كنا عم نحكي عنه، لانه عرض اللوح 120 سم. في ناس بيركبوا بالنص اوميجا بصير كل 60 سم، كل 40 ستاندرد نظامي. وهلا بعد ما ركبنا النوازل وشدينا البراغي بدنا نركب الاوميجا. قلنا كل 40 سم. قطعه الاوميجا طولها ستاندرد 4 امتار وعرضها بيكون متفاوت بين نوع والثاني، وسعرها حوالي $1.80. انا علمت مكان ال 40 سم. هلا بقي علي بس ركب.
طبعا انا لازم يكون عندي تصور للقطع كيف بدهم يركبوا. اذا اخر قطعه رح تركب مثلا يبقى لها 20 سم، ببلش بالاول 80 او 60 80 سم مثلا، بصير بدل 20 سم يلي بالاخير مثلا 60 سم، انه مقبوله. اما يحكم عندي حرف اناره و20 سم ما بتركب معي. هلا هون رح ثبت انا معلم مسبقا مكان ال 40. يعني انا عندي هون قطعه ال 40 80 120 بيجي اخر اللوح، بثبت ال 40 وال 80 وبترك ال 120 محرر. بعدها بثبت 40 80 بترك ال 120. هلا بعد ما ثبتنا الاوميجا بنحط الشانل على مكان تثبيتها على الزوايا فوق الاوميجا. هاي ركبنا الشانل. طبعا الشانل طول القطعة 4 امتار وسعرها حوالي $1.60. هلا بدنا نثبت الشانل بالاوميجا، بس بدنا ننتبه الثالثة المحررة هاي ما نثبت عليها هلا. نثبت الأولى والأخيرة. نثبت اللي بينهم. هلا بثبت وحدة بالنص. هلا بعد ما خلصنا تثبيت الأوميجا بالشانل، هلا بدنا نعيرهم نثبتهم بالنوازل اللي نزلناهم. هلا انا اخذت علام على الليزر لتحت بشوي، لانه الثالثه اللي ما أنا مثبته ممكن تظلل عليها وتضيع الخط عندي. هلا عندي طبعا السقف لسه ما تثبت، بده تثبيت النوازل مع الشانل على نفس المستوى. هلا بين الفرق. ثبتت على الخط، انتقل للي وراها وحده وحده. طبعا هلا نحن بعد ما خلصنا من تركيب الحديد، هلا صارت امورنا جاهزه لنركب السقف. عندي هون طبعا الحديد اللي حطيناه، المقاسات اللي اخذناه 60 سم بين الشانل والثاني، 40 بين الاوميجا والثاني، يعني صار في عندي هلا وزن بيحمل قد ما بدي بيحمل، لحتى نتفادى بعدين المشكله اللي بتصير دائما بالجبسن بورد انه التنسيق بين اللوح والثاني. هلا بدنا نبلش بقى بتركيب السقف.